عمري ما توقعت أشياء كثيرة. العموم خذاها بنظرة سلبية. عمري ما توقعت أن رفيجي من بعد سنين يغدر ويخون. عمري ما توقعت من بعد عطاء سنين أكتشف بأني قاعد أعطي الشخص الخطأ. عمري ما توقعت أن اللي يحب بصدق ممكن أنه يواجه في يوم من الأيام جرح عميق ما يقدر أنه يتحمله. ما هكذا تدار الأمور، ولا كذي تنشاف الدنيا. عمرك توقعت أنه بين كل هالانتقادات السلبية، بين كل هالتفكير الحزين، بين كل الناس اللي شايفين أن الصداقة شيء أليم، العلاقة شيء مستحيل، المحبة بشكل نقي وصافي بدون مصلحة شيء من أبعد وثامن الأشياء اللي ممكن أن المستحيل نفسه يتوقعها، نفسك كنت. عمري ما توقعت بين أن هذا كل يوم يتكلم عن فلان وفلان وفلان، وهذاك يقول الزمن صار يخرع، والثالث يقول فلان ما له صاحب، والرابع يقول لا تجرب تحب، والخامس يقول قمت أخاف من الدنيا، والسابع يقول ترى أقدر أعدد لك لل1000. لأن سمعنا نماين وايد، سمعنا ناس عمري ما توقعت أني في يوم راح أوقف وعارض كلامهم كله، واليوم بكل فخر وبابتسامة وبقلب ما يعرف للغدر أي طريق، ولا يعرف حق القيل والقال ومسخرة والأمور هذه كلها من جروح وادي. عمري ما توقعت أني راح ألاقي إنسان يحس فيني، يفهمني، يقراني، يعرف أطباعي، يحفظ أسلوبي، يدري شلون يضحكني وأنا في أكثر يوم تعبان فيه بحياتي، يدري شنو الكلمة اللي ممكن أنها تغير حياتي، يدري من نبرة صوتي إذا أنا كنت اليوم صج متحمس أو اليوم أنا صج مش ولا بد. بين كل هالأحزان هذه عمري ما توقعت أن راح ألاقي هذاك الضوء، عمري ما توقعت أن راح ألاقي هذيك القلوب اللي هي بالأساس موجودة، ولكن مع الزحمة راحت، مع كثرة التشاؤم اختفت، مع إحنا لما قمنا نمشي ومغمضين عيوننا قمنا ما نشوفها. صدق ليه قالوا الخير يخص والشر يعم؟ الشر هذه القلوب عم على الكل، خلانا ما نثق، خلانا ما نشوف، خلانا ما نحسب حساب قلوب صادقة وفية ممكن ان احنا نحطها فوق هالراس هذا. ويه هالحكي هذا كله قلبوا عليه صفحة يا جماعة، والله لو بتفتح عينك شوي بتشوف اللي انا شفته. رسالة لشخص عمري ما توقعت انه راح يكون موجود في حياتي، لشخص يملك من الثقافة الكثير، يملك من المحبة الكم الوفير، يملك أشياء والله العظيم ما يصدقها لا كبير ولا صغير. هذاك اللي قاعد يطالعني من بعيد ويمكن تكون عيونه مليانة دموع، يمكن يتلعثم بالتعبير حق اللي في قلبي واتجاهي مثل ما أنا قاعد أتلعثم الحين. هذاك الإنسان اللي إذا هو انجرح أنا تألمت، وإذا هو ضحك أنا انشرح صدري. لما أطيح قبل لا يلامس راسي الأرض ألاقي إيده يرفعني فوق، وقبل لا يطيح يلاقي كل الإيدين اللي تحبه ممدودة له. عذرا، فعمري ما توقعت التشاؤم واصل لهذا الحد، عمري ما توقعت القلوب كذي، لا توقعت أني ألاقي بين الزحمة هذه كلها قلب يستحق المحبة. اي نعم، خل توقعاتك على قد التفاؤل اللي في قلبك، راح تلاقي هذاك الإنسان يبتسم لك، يحفظ كل أسرارك، يتحملك رغم عيوبك، يغط في يوم، يغيب في يوم، يا أخي خله حتى يغيب أشهر وأدهر وأسابيع. تدري إنه مرد قلبه لقلبك، تدري إن اللي جمعكم معاه أشياء وايد أكبر من إن أنت تزعل عليه إذا دقيت وما رد عليك، ولا إذا مروا يومين ما شفته. يا جماعة ترى المحبة تنقاس بقلوب، مو باتصال ومسجات وشوفة وقعدة. ترى المحبة في لحظة المواقف تبان، وانا في مواقفك كلها يا قلب يلي جد من بد كل الناس أعزك واحترمك واحبك، في كل مواقفك بتلاقيني يمك. في مواقف الفرح بكون أنا أول من يضحك لك، بكون أول من يشجعك، بكون أول من يقول لك روح والقلب داعي لك. وفي مواقف الحزن راح تكون أول من يحزن عليهم لأنهم زعلوك، أول من يضيق خلقه عليهم لأنهم ضايقوك. الضيقة المفروض تزور قلوبهم ما تزور قلبك أنت. إذا مثل قلبك موجود ومثل قلوب الناس الوفية اللي طلعت على الهواء تكلم قبل شوي ويقولون نبي قلوب صافية، عيال معناته الدنيا لا تزال بخير، عيال معناته إيد بإيد نتحدى، ولا يهمنا أي حد في هذه الدنيا. إي نعم أنتوا كفو وأنتوا قدها وقدود. طالع وين القلب الأبيض اللي يمينك، مد يدك له، امسكه، خله حوالينك. طالع يسارك وين القلب الصافي، سحبه، خله عندك، بتكونون كلكم على قلب واحد. في ذاك الوقت راح أقول عمري ما توقعت أني بلاقي ناس على قلبي،
عمري ما توقعت ان راح الاقي ناس يتحدون كل الناس عشاني، يتحدون الظالم ويتحدون الجاحد ويتحدون اللي ما عرف قدري، بس علشان يقولوا لي ارفع راسك، انت مكانك فوق، ولو كان هالفوق هذا في ان احنا كلنا نشيلك فوق راسنا. نحبك ونعزك يا قلب، صرت من النادر نلاقيك في هذه الايام، ولكن كافي وجودك يعطينا امل في هذه الدنيا. نقول بالنهايه لو خليت خربت، دام نفس قلبك موجود احنا كلنا بخير، تطمن.